أيها الحفل الكريم، إن اللغة العربية إحدى اللغات الكثيرة المتنوعة التي ينطق بها بنو آدم في جميع أرجاء المعمورة، وهي لغة عريقة حية عالمية ذات أهمية عظيمة وفضلة كبيرة، وهي لغة الإسلام والمسلمين ولغة رسولهم العربي الأمين، لغة تتميز بخصائصها البيانية والبلاغية والتعبيرية، لغة تحتفظ بمقوماتها النحوية والصرفية والأدبية، وهي اليوم لغة رسمية في 27 دولة من دول العالم، ولذلك تعتني بها مدرستنا العزيزة كمثلها من المدارس والجامعات اعتناء بالغا. فانطلاقا من هذه الناحية الناصعة الواضحة، أنادي الآن على اسم الأخ فاروق سجاد الموي المتعلم في الصف الخامس العربي أن يأتي المنصة وجيزة في هذه اللغة الحبيبة مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رئيس الحفلة المبجل وأساتذة الأجلاء وإخوان الأعزاء والمستمعون الأكارم، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. أيها الحاضرون الأجلاء، إني قد تلوت أمامكم آية آنفة، وتدور خطبتي معكم اليوم حولها إن شاء الله تعالى. هذا مما تقرر عند الناس كلهم أن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان وحده النجدين، وجعل لقضاء حياته في هذه الدنيا سبيلين، أحدهما سبيل الشكر والثاني سبيل الكفر. فإن اختار سبيل الشكر كان محبوبا عند الله ومغبوطا عند الناس، وإن اتخذ سبيل الكفران فقد يهوي إلى قعر المزلة من قمة المجد العالية، ويصبح ضليلا مهينا، كما يقول عز وجل: إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وصعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. أيها المستمعون الكرام، تدل هذه الآيات الكريمة على منزلة الشاكرين وعاقبة الكافرين. ولا شك أن الشكر سبيل الأنبياء والصحابة والصالحين، والكفر سبيل الشيطان والفرائنة والطغاة والمتكبرين. ألم تعلموا أن الله قد جعل إبليس مصاحب الملائكة، ولكن لما أبى أن يسجد لآدم عليه الصلاة والسلام واستكبر أصبح مذموما مدحورا. وكذلك فرعون أتاه الله الملك فادعى الربوبية، قال أنا ربكم الأعلى، فأغرقه الله في البحر حتى مات عدو الله، بعيدا عن عرشه، بعيدا عن قصره، بعيدا عن سلطانه، لا طبيب يداويه ولا صديق يواسيه ولا عين تبكي، ولم يكن ذلك إلا عاقبة الكفر بنعمة الله. هكذا أهلك الله نمرود وقارون وحامان وقوم سبأ وقوم عاد وثمود، وطمس على آثارهم من وجه الأرض ليكون لمن خلفهم آية وعبرة لأولي الألباب، ولكن كثيرا من الناس عن آياته لغافلون. أيها الإخوان،
لماذا دمر الله ديار هؤلاء تدميرا؟ ولماذا مزق جمعهم تمزيقا؟ ولماذا شتت شملهم تشطيطا؟ ولماذا أخذهم أخذ عزيز مقتدر؟ أكان هذا ظلما من الله؟ كلا، ما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. إن شئتم أن تأخذوا عبرة وخبرة فاقرأوا هذه الآية. لقد كان لسبأ في مسكنهم آية، جنتان عن يمين وشمال، كلوا من رزق ربكم واشكروا له، بلدة طيبة ورب غفور. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وعسل وشيء من سدر قليل. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتيحه لتنوء بالعصبة أولي القوة، ولكن لما قال إنما أوتيته على علم عنده فقصف الله به وبداره الأرض لأنه كان من الكافرين. إن الكافر لا يفلح أبدا. هكذا بوأ الله قوم عاد ومكن قوم ثمود في الأرض، يتخذون من سحولها قصورا وينحتون من الجبال بيوتا، ولكن لما قالوا من أشد منا قوة فرد عليهم ما قالوا، قال أنا أشد منكم قوة وأكثر جمعا. ماذا فعل بهم رب العالمين إذا كفروا بنعمة الله التي أنعمها عليهم؟ اسمعوا القرآن كيف يحكي هذه القصص بفصها ونسها. فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية، وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر آتية سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم صرحا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية. وبالعكس لما شرف الله داود وسليمان عليهما السلام بالعلم والحكمة والنبوة قابل هذه النعمة بالشكر والثناء الجميل. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. وكان رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم يذكر الله في كل ساعة وحين شكرا له على نعمه وفضله حتى لا تذهب أية لحظة من لحظاتي سدى بدون ذكر الله. لما سئل لماذا تفعل هذا يا رسول الله وقد غفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلا أكون عبدا شكورا. أيها الإخوان، أن المحافظة على المسؤوليات شكر وتركها وأضاعتها كفر. وأكتفي بهذه الكلمات والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.